السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم جيت لكم بون نوفيل فيديو اللي غندوي فيها على موضوع الدراسة بصفة عامة وعلى المباريات أو لي كونكور ديال الماستر بصفة خاصة. غندوي لكم على واحد التجربة اللي وقعت لي في فترة الصيف. كما كتعرفوا هاد الفترة هي اللي كتكون متخصصة المباريات بصفة عامة. هاد التجربة أثرت فيا بزاف وشفتها بأنها تستاهل أنها تبارطاجا بيناتكم. اللي كيهم الامر يبقى يتابع الفيديو حتى الاخر ويلا نبداو. اول حاجه غادي نعرفكم بنفسي. الاسم ديالي هو ياسين طاهري، بالعمر 21 سنه، حاصل على بكالوريا علوم فيزيائيه سنه 2015. من بعدها التحقت بيكول سوبيريور دو تكنولوجي دو برشيل وحصلت على دبلوم يونيفرسيتير دو تكنولوجي اون جيستيون لوجيستيك و ترونسبور في 2017. من بعدها التحقت بالمدرسة العليا للتكنولوجيا بالدار البيضاء وحصلت على لا ليسانس بروفيسيونيل اون جيني اندستريال اي لوجيستيك في 2018. بحال اي طالب كيطمح باش يكمل دراسته في سلك الماستر، دفعت لبعض الشعب في كليات او في مدارس عليا، وغندوي لكم على واحد جوج شعب اللي هما اللي كنت زيد فيهم في لا ليست برينسيبال. غنبدا لكم بماستر سبيسياليزي اون جيني لوجيستيك في لافاك ديال سيونس في عين الشوق بالدار البيضاء. هاد الماستر كنت دوزتو في شهر يوليوز، دوزت الكتابي ومن بعدها الشفوي وتهزيت في لا ليست برينسيبال. من بعدها قمت بوضع الملف في شهر شتنبر. كانوا عطينا واحد لو ديلي اونتر لو 4 اي لو 10 في شهر تسعود. انا نهار 5 في شهر تسعود مشيت حطيت الدوسي ديالي، عطاوني لاكوزي دو ديبو دوسي كونكو انني تقيت في ان ماستر. بحكم كنت باغي مدرسة عليا مشيت دوزت المدرسة الوطنية للتجارة والتسيير شعبة ماستر سبيسياليزي اون لوجيستيك اي ترونسبور. اول حاجة غنوريكم اللائحة ديال الانتقاء الاولي. مشيت دوزت الكتابي ومن بعدها عاودوا علقوا اون اوتر ليست اللي هزو فيها 102 ديال الناس اللي غيدوزو الشفوي اللي غنخليها لكم حتى هي. ومن بعدها مشيت دوزت الامتحان الشفوي. ومن بعد هادشي كامل علقوا لائحة الرئيسية او لا ليست برينسيبال اللي حتى هي لقيت فيها سميتي. وبطبيعة الحال كنت حير ما بين واش نبقى في الدار البيضاء اللي هي مدينتي او لا نمشي لمدينة طنجة بحكم انها مدرسة عليا. بعد يومين من التفكير قررت انني نحيد الملف ديالي من لا فاكولتي دي سيونس عين الشوق ونديه لو ان سي جي طنجة. مشيت يوم الثلاثاء 18 شتنبر باش نحيد لو دوسي ديالي من لا فاك ديال عين الشوق. بغيت ناخدو بروفيزوار مي راكم عارفين في الاول ديال العام ميمكنش تاخدو بروفيزوار، دونك خديتو ديفينيتيفمون. هزيت لو دوسي ديالي، مشيت يوم الاربعاء صباح تما مع 9 ديال الصباح مشيت لو ان سي جي طنجة. اول حاجه وقعت لي هي ملي بغيت نحط لو دوسي ديالي شاف ليا وقال لي واش انت عندك ليسانس في لو اس تي كازا، وجاوبتو باه. هز لو دوسي ديالي واحد اونفيرون 30 مينوت داه الاداره معرفتوش فين مشى. جا من بعد 30 دقيقه وقال لي هاك لو دوسي ديالك، سمح لي تجيب لي اون ايكيفالونس ديال هذيك لا ليسانس. ديك الساعه ما بقيت فاهم حتى شي حاجه، ما نوصفش لكم هذاك الشعور انك حيدتي لو دوسي ديالك من ان اوتر ماستر. من بعد كنتي مقبول في دو ماستر بقيتي بلا حتى شي حاجه. اول سؤال قلت لي شنو هي ايكيفالونس؟ سي ان ديبلوم ايتاتيك ديال الدوله. ايكيفالونس كتكون جوج الحوايج، ان ديبلوم اترونجي اللي بغيتي ليكيفالونس ديالو في المغرب، ولا ان ديبلوم سيمي بوبليك اللي بغيتي ليكيفالونس ديالو اون بوبليك. هادشي اللي كنعرف. قال لي لا فيليير جيني اندستريال اي لوجيستيك ما طلعش ليك سيستيم. قلت ليه كيفاش غتكون ما طلعش السيستيم وانتوما هزيتوني في لا بري سيليكسيون؟ دوزت ليكري دوزت لوغال، وفي لوغال جي بريزونتي راسي، وكان لو دوسي فيه لي كوبي ليغاليزي ديال كاع لي ديبلوم قدام لو جوري وما قالوا حتى شي حاجه. قالوا لي لو دوسي ديالك مزيان صافي. انا تزيد في لا ليست برينسيبال، لا سول شوز اللي خصني ندير هي نتقيد. من بعدها طلبت منهم انني نحط لو دوسي ديالي بعدا، وديك الساعه ديك ليكيفالونس نشوف كيفاش ندير ليها. هما ما بغاوش يشدوا من عندي اصلا لو دوسي، وقالوا لي نعطيوكم مهله من هنا ل 6 العشيه. كيفاش انا في كازا جيت حتى لطونجي، ومن هذيك الوقيته حتى 6 العشيه كيفاش غتجيب هذيك الورقه؟
من بعدها هزيت لو دوسي ديالي وتوجهت للاداره الداخل، كنسول على المدير ما لقيتوش، على الادجوان ما كاينش. بون جابوا لي الكاتب العام. الكاتب العام ملي حكيت ليه اشنو كاين، قال لي انت عندك اون ليسونس بروفيسيونيل اون جيني اندستريال اي لوجيستيك، بغينا اون équivalence comme quoi ce diplôme est un diplôme de gestion ou bien logistique sans le mot génie industriel. وواحد الكلمه اللي عاقل عليها، قال لي نتوما قارين على الطوموبيلات. لو جيني اندستريال كيف ما كتعرفوا هي واحد الشعبه اللي متخصصه في لا جيستيون دي زونتربريز اندستريال، ماشي كنقراو فيها على الطوموبيلات. هذه اول نقطه. ثاني نقطه، وريتو لي ريلفي نوت ديالي اللي فيهم لي ماتيغ بريسك كاملين سو سون دي ماتيغ دو ماناجمنت. و en plus de ça قلت ليه عندي un DUT en gestion logistique et transport, donc c'est une filière de gestion. بوان فينال. وعطيتو عاوتاني ادله باشخاص اخرين قراو معايا عندهم لي ميم ديبلوم ديالي واللي تقبلوا في باغ اكزومبل لو ان سي جي كازا، لو ان سي جي طونجي، وكيقراو سون اوكان بروبليم. من بعدها قال لي كل او ان سي جي ولو سيستيم ديالها. قلت لي انا كنعرف واحد الحاجه، انني زعما لا فيليير ديالي ne correspond pas à ce master، ما تزونيش من الاول. هذه اللي كنعرف انا تزيد في ليكري في لوغال، قدمت راسي وشافوا لي كوبي ليغاليزي ديال كاع الوراق اللي عندي، و ايزون اكسبتي لو دوسي وطلعت في لا ليست برينسيبال. بوين فينال. بون الكلمه الاخيره اللي قالوا لي انك كتضيع في الوقت، وسير جيب لينا هذيك ليكيفالونس. في هذيك اللحظه حاجه وحده اللي جات لي في بالي هي انني نرجع لو ماستر اللي في كازا. ابخي عيطت لو شيف دو ديبارتمون اللي قراني في لا ليسونس، عاودت ليه اشنو وقع. في الاول ما فهم حتى شي حاجه، حيت نورمالمون انت تقبلتي خصك تدخل، وانا 3 ans سبيسياليزي في لا لوجيستيك. جو بونس كو انا من الاولين اللي خصهم اللي عندهم الحق يدخلوا لهذا الماستر. من بعد عطاني ان كونتاكت اللي هو بروفيسور تيقري في لو ان سي جي طونجي، اللي عيط ليا في 6 العشيه من بعد ما وصلت لكازا، وقال لي بان كاين ان بلوكاج ديال لو دوسي، ودليل لو موتيف هو لو مو جيني. قال لي هذاك حقك انت تقبلتي في لا ليست برينسيبال. ما لقيت انا حتى شي حل، يعني لو دوسي اصلا ما بغاوش ياخذوه. دونك رجعت لكازا. نهار الخميس 20 شتنبر رجعت لا فاكولتي دي سيونس عين الشوق باش نطلب من لو شيف دو فيليير باش نرجع لو دوسي. بيان سور في الاول ما غاديش يقبل، لانك انت ديجا حيدتي لو دوسي ديالك ديفينيتيفمون. والحمد لله من بعد يومين رجعت لو دوسي ديالي. وانا فريمون ما فهمتش علاش رفضوا لي هذاك لو دوسي في طونجي، وحسيت براسي بحال تظلمت. يعني انت درتي واحد المجهود، كديبلاصا من كازا حتى لطونجي، كدوز ليكري كترجع، ابخي كدوز لوغال، وكي يعني كون غير ما يهزوكش في الاخير، ما يهزوكش، ما تعرفش اشنو وقع وما يهزوكش، ولكن كتهز في لا ليست برينسيبال وما تيخليوكش تحط لو دوسي نهائيا. جي ريان كومبري. هنا جاني الشك واش داكشي نورمال ماشي نورمال. انا فريمون ما كانش عندي الوقت باش غادي نمشي نسول ولا نمشي لمقر الجامعه ولا هادي. يعني كان في بالي انني خصني نرجع الان ماستر نضمنو سيتو. الحمد لله رجعت ليه، ولكن ابخي بقى عندي واحد لو كونتاكت مع واحد الصديق اللي تقبل معايا تا هو في هذاك لو ماستر. سولتو قلت ليه واش ما كاينش شي اسم اللي كيقرا معكم اللي جا جديد، ما كاين سميتو لا في لا ليست برينسيبال لا في لا ليست داتونت. جو بونس ميم في لا بري سيليكسيون ما كانش. دونك هنا تيجي هادشي تيجي لينا الشك وما فهمتش. انا ما بغيت نتهم حتى شي واحد، ولكن نورمالمون ليتود دو دوسيي اللي على حسب ما قالوا انها كتشكل 50% من القبول بلس 25% ديال ليكري و 25% ديال لوغال. دونك ليتود دو دوسي راه ديجا لو دوسي ايتودي. هادشي اللي بغيت نوصل لكم، وسمحوا لي الا طولت عليكم في لا فيديو. و هذه كانت تجربتي اللي كانت بريسك 3 ايام من ستريس العصب واحد اخر ما عرفتش كان غيوقع ليه. الحمد لله على كل حال. حاجه وحده كنآمن بها وحاجه وحده رضيت بها، هي ان ربي ما بغاش ليا هذيك لو سي جي طونجي، بوتيتر ما كانش فيها خير. والحمد لله بعدا رجعت الان ماستر وما بقيتش لاش. بون الى عجبتكم لا فيديو ولا قاستكم، نتمنى
انكم تبارطاجيوها مع صحابكم وحبابكم، ما تبخلوش عليا بلي لايك ولي كومونتير، ونتلاقاو في نوفيل فيديو ان شاء الله مع موضوع جديد.